واش عمري ça va bien؟ Ça va. انتيك لاباس. الحمد لله. oui تسلميش عمري. عمري كورونا، المرض، الموجه الثانية، ال vague الثانية، وانت راكي تستهزاي عمري، ما كيش دايرة. واش بيه جدك تاكل فرع كون مواجه حالتك حاله خلاص. انا خايف عليك انا، انت ال bavette. راك خايف على روحك. والله غير راكي تستهزاي بزاف يا صح. نسيت ال bavette في الدار خلاص. نسيها، ما تنسايليش ال bavette، نهبل لك دوك هبلة، تنسايليش ال bavette. عليك شكون؟ الو oui كنزوز. شكون كنزوز هادي؟ شرب كنزوز. oui ça va؟ اه قولي والله. هاي الخير يعني، هاي الخير. ها شنو؟ ها قولي والله واش جبت لنا؟ وش بك؟ غير الخير عمري، غير الخير، غير الخير عمري. وش بك؟ راكي تقعدي ولا sérieux؟ وش بك؟ جيت تاع الباك عمري، يجيك في la fac ما تقعديش بيا. وش بك؟ تاع ال test تاع الكوفيد. ايه positif. دلالي بالموت.